أروي إليكم عن قصة للمصطفى إذ وقف يوما في الجهاد منظما رص الصفوف كما الصلاة تصفهم فكأنهم بنيان سدا أحكما وتجول المختار بين صفوفهم فإذا بشخص بينهم متقدما قد غير الصف القويم خروجه أزر إليه الرسول ثم تبسما وبعود غصن للصفوف أعاده وأعاد للصف القويم تقويما قال الفتى في رقات وتمسكون يشكو إلى المختار مني تألما ألمتني بالعود يا خير الورى فاستغرب الجمع الغفير وهمهما ما ظنكم ماذا يكون جوابه هذا رسول حاز خلقا عظيما فتأملوا في قائد ومجند قد أظهر الإسلام حبا فيهما هذا محمد كاشفا عن بطنه تفديه روحي مرسلا ومعلما يعطيه ذاك العود دون تردد يقول خذ مني القصاص مسلما وإذا به في لهفة وتشوق وكأنه يروي الفؤاد من الظما يجسو سوادا كي يضم حبيبه لم يستطع من شوقه أن يحجما ويعانق البطن الشريف بوجهه متبركا متمرغا كي يغنما يا بختاه قد نال حظا وافرا اصغوا إلى ما قال حين تكلما يا سيدي إني خرجت مجاهدا وعدونا جيشا يسير رمرما فأنا إني لست أدري كيف أمسي بينكم حيا لعلي أو قاتلا ربما إن مت فإني لست أدري موئلي في جنات أم في سعير أدريما ولكن جلدي مس جلدك علاني أنأى بجلدي عن جهنم حريما صلى عليك الله يا خير الورى قد صار حبك في شراييني دما صلى عليك الله يا خير الورى قد صار حبك في شراييني دما.